متابعين اختاروا لي زوجتي من المشاهير، يلا خلينا نجي نشوفها. اول وحده احلام التميمي، تعال خلينا نشوف، اعتقد ممثله. حد يقول له اني بحبه الحب ده كله، حد يحنن قلبه عليا، انا مكسوف اروح له واقول له انا بقى. طبعا البنية كلش حلوة وكلش حلوة. وثاني وحدة راما، خلينا نشوف منها هاي راما، شنو الجديد على الساحة. Anaconda don't want none unless you got buns, hun. لحظة لحظة، هاي مو عباس الركابي؟ شو صارت راما؟ يلا عبر عبر. هسه ثالث وحدة عندنا نارو، خلينا نشوف منو هاي. عطرك هواية، صوتك دواية، عشق.